كما قلتي، حنايا كنتسناو من الجمهور المغربي يكون واقف معنا. من حق الجمهور المغربي انه ينتقد المستوى اللي ظهرنا به. الصفحة ديال الدور الاول طويناها، الحمد لله. حنايا ان شاء الله دابا كنفكروا في المقابلة اللي جاية، اللي كتعتبر مقابله حاسمة ان شاء الله باذن الله. بالنسبة لنا هي مقابله حياة وموت ضد المنتخب الايراني، رغم اننا كنعرفوا بلي راه منتخب قوي، 13 مرة بطل اسيا، جميع الدورات السابقة ديال كاس العالم كيتاهل لمقابلة النصف النهائي، ولكن هذا ما كيمنعش اننا نكونوا ند بالند ان شاء الله باذن الله مع الخدمة ديال السي هشام. كما قلتي، رغم الاصابات، هذا الشيء قدروا لنا الله سبحانه وتعالى، ولكن واخا هكاك عندنا الثقة الكاملة في اللعابه اللي كاينين، وان شاء الله باذن الله ما يكون الخير. صراحة كان قال لنا واحد الكلمة مهمه، انه حمل القميص الوطني شي حاجة كتعتبر غالية بزاف. الا ما كناش نلعبوا لراسنا، حنايا نلعبوا الجمهور المغربي والشعب المغربي. وصراحة هذه حفزتنا بزاف، وان شاء الله باذن الله ما يكون الخير.